أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. पीछे की बना ली बेटी, हाथ दुख रहा है तो बदल वीडियो बना पीछे घुमा दी। وكان أمر الله قدرا आवाज नहीं की तरह से आपका الذين يبلغون وكفى ما كان
من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين اذكروا الله ذكرا كثيرا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع عذابهم وتوكل على
بسم الله الرحمن ليلة القدر خير من ألف
بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما يومئذ تحدث بأن ربك أوحى فمن يعمل مثقال
ومن يعمل مثقال ذرة فمن يعمل مثقال فصل لربك وانحر إن شانئك هو
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن